أسعد الله صباحكم أينما كنتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد، فيديو جديد إن شاء الله. اليوم فكه 3 كيلو إن شاء الله، 3 كيلو اليوم، لأن قبل أسبوع فتحناها الطيور كيلو، كيلو ونص، كيلو وين بيهن وإجن. اليوم إن شاء الله راح نتوجه على 3 كيلو وشوية شوية نمشي بيهن، لأن شوية مو شغلهن شغل الزاجل، يختلف، لازم واحد يشتغل على كيفه وياهن، خطوة خطوة يمشي بيهن. خلي نلمها للطيور وناخذها 3 كيلو ونرجع لكم. صلوات على محمد وآل محمد. هاي الفتحة الثانية 3 كيلو، نمشي خطوة خطوة بيهن. يلا خليها شوية طيرات بعد التار ثقيل. عكس اتجاه يا عبيد، مو منا. شوف التار جاي يدلي من ياهن. يلا عيني نرجع ونشوف المصيبة تحصل اليوم، لأن اليوم عكس الاتجاه طلعنا بيهن. يا الله هاي طبتنا. ها لا شنو هاي زواج العم ذني مالاتنا. الحين بالكاميرا. والله زين محترم ويانا طبا، بس انه شنو معليات هيك درجة أولى. شنو هذا صار؟ معليات فول قليلة عليهن والله. نبعد المرة الجاية، نبعد، لازم نبعد. هاي العرفلية اريدها تفقش ولسه كل ماكو. لا والله صلوات على محمد، البيض مالها منقر يعني هاليومين. وهذيك الطيرة الثانية هم فراج، هم على فقاس بيض، بس هذا منقر ان شاء الله. يلا لازم نجهز امورنا، لازم نحجز لنا فقاسة، لان البيض راح يجينا من العراق ولازم يترتب شي بشي. هاي الطيور جتي ولحد الان ما تقدر تحط، وهاي جواهن زواج الطائرات. هسه هذا المخبل شكو طلعناه زاجل. هذا ذن ليش عله مؤدبات، شوف شلون محتاط. والله اليوم الجنح مالهن عالمي ذن الفرخات، صدق فوق جنحهن. صلوات على محمد وآل محمد. يعني طيور عالية. قرب عليها الكاميرا ما يطلعن واضحات. شنو هذا الفرد؟ لا ذن الزغار. شغل 100 100. جنة ذن الفرخات الأربعة فرد عن الزغار. لا اليوم شغل راقي، ماكو مطر بس غيم. نعمة نعمة. يا الله صلوات على محمد وآل محمد. شغل 100%. هاي الطيور ولا تعبانة. شنو هاي عمي؟ الكل شلع قلع. هاي الطيور جيت كاملة بس ما تعبانة دوم عمي. والله جنح شاش قد هاي استطاعت الطيور تطير، تخبل، لا تعبانة لا فاكة حلوقتها ولا كل شيء. مرة سريعة نسوي لنا على البريج حتى ننهي الفيديو. تعطينا مجال نشوف؟ ما تعطينا. نعمة نعمة فرخات العراق. هذا البيض يجي. اوه هاي مخبلة. هنا عندنا فرخ بعد احمر، نراويكم اياه. يا الله حتى ننهي الفيديو. يا ابو الحسن، يا وين هذه؟ يا تعال، اخبار التور. هذا عندنا بعد اخر ما تبقى من فرخات الحمر. نحطه هنا. اثبت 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 اثبت. اخر ما تبقى من فرخات الحمور اللي هو هذا. وبعد ننتظر عندنا بيضات جوا. هاي وين هالطيرة؟ هيا هزازة جواها عندنا زوج هم الحمر. وبعد كملنا هذن من زوج صارن قرابة ال 12 الى هذن البيضات، الله سلمهن. طبعا يصيرن 12 فرخة الحمد لله. هنا كل شيء okay. الحمام بانتظار البيض جانا من العراق. وصلنا حبايب قلبي نهاية الفيديو. لا تنسون تفاعلكم بالقناة، نشر القناة، تباوع، خلي like. اترككم في رعاية الله.